بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية طيبة وعطرة لكل متابعي قناة ناصر تي في. بعد ما درنا لكم جولات عديدة بأسواق المواشي والطيور، الآن ندير لكم فيديو حبيبي، فيديو خاص بأسعار الدواجن، الأرانب، البط، الوز، كل شيء موجود بسوق بودواو. متعة يعني كي تجي لسوق بودواو راح تستمتع، الله يبارك. نبدا مع خويا لهنايا، جاب لنا الارانب، شدد bien المواشي، كل شيء خويا كل شيء. هذا واش من نوع هدايا؟ الفرنسيس ياك؟ الله يبارك. شحال داروا؟ هذا مازال ما ساموناش، مازال ما ساموناش. اللي من تحت وشنو؟ 150,000. شنو من الراس هذاك؟ هذا femelle papillon. بابيون، الله يبارك. نجوز عند خويا لهنايا، هذا واش من نوع وليدو؟ هذا دجاج عرب، هذوما دجاج عرب. شحال دار؟ 60,000. عندنا كذلك دجاج عرب كيف كيف. شحال دار؟ شحال دار؟ 60,000. هذوما حاجة تاع تربيه، ولا اللي ياكلهم هكذا صاوط هكذايا. ولا الوزه شحال دارت؟ البطة 70,000. ندوزو كذلك حاجة، واش راكي لاباس؟ الله يبارك. هذا الفيومي مع برحمة، هدايا الفيومي مع البراهمه. شحال الحق؟ برحمة 45 والفيومي 39. الله يبارك. كذلك عندنا هذا وشنو؟ دجاج هذا كوليتشاه. نعم، هذا تاع الموسى، هذا تاع الذبيحة، تاع الموسى. شوفوا تاع ذبيحة. هذا تريسيتي؟ لا لا تريسيتي. دوك شحال يدير هذا خونا؟ هذا 35. يقدر يذبحها هكذا مسكينه صيوطه هكذا ياكلها، مازال شوية. 35. عندنا كذلك تجبد لي وحده هكذا، معليش خونا تجبد لي وحده. شوفوا شحال شباب الوز هكذا كيكون صغيور، يعني صراحة mon frère لاباس بخير، الله يبارك. شوفوا الله يبارك. يدير فيديو مليح. oui bien sûr bien sûr. زوروا سوق بودواو صراحة، موجود كل شيء. هي غالية الله غير غالية. شوفوا الله يبارك. دوك كيما هذه شحال دارت خونا؟ دارت 120,000. الله يبارك. راكم تسمعوا هكذايا. دائما عندنا فلالس، هادو ما تريسيتي يا اخي. هادو ما يعني تاع ذبيحة، يعني كبروا شوية ذبحوهم. شحال لحقوا هكذايا؟ هذا انا نقولوا 25,000. دارت 25,000. عندنا les cailles الله يبارك شابين. خويا واش راك؟ لاباس خويا، لاباس بخير. شحال داروا les cailles؟ زوج 25. زوج 25، يعني نقولوا 25 الوحدة، راهم رخاص كانوا يديروا 15,000. وعندنا جويجه مع ولادها. شوفوا الله يبارك. شحال عندها؟ شحال؟ طالبين فيها 500. شحال عندها؟ عندها والله ما حسبتها على بالي، واحد 10، واحد الفايدة 10 15 حبه هذه يا عرب. وعندنا كذلك هذا وشنو؟ هذا البط 35,000. هذا ماشي كيما هذا، يلا هذاك وز وهذا يا بط. شوفوا الله يبارك، شغل ماشي تاع الصح. dommage انا كنت نسكن في الارض، يعني لازم ندي وحده هكذايا، ولكن الله غالب. كذلك عندنا هذا فلوس عرب يا اخي، هذا فلوس عرب مع السردوك. سردوك 50,000. شحال شيخ؟ bon قول لي انت عندك كوري؟ لا لا نشري. تشري تبيع؟ وين عندك، وين تبيعهم انت؟ نخدم السوق هنا. الله يبارك ما شاء الله. اذا عند خويا لهنايا جاب لنا كذلك زوج دجاجات. شحال السردوك هذا؟ سردوك راه يقول 50,000 الواحد. 50,000 الواحد. وهذا كيف كيف 50,000. 50,000. وهذا الحمام شو راهو دايرهم في القفه تاع بكري يا خويا، الله يبارك. وهذوما سبرايت normalement، لا لا هادوما سبرايت. شوفوا شحال شابين، يعني حاجة انيقه. هادو couple خونا؟ لا لا زجاجات. زجاجات. شحال داروا هكذايا؟ 500 الوحدة. 500,000 الوحدة، غاليين على كل حال. 5000 دينار الوحدة، يعني مليون في زوج. وهادو شنو؟ هادو فينيكس. فينيكس هادو البيوضه ياك؟ فينيكس. والكحله؟ شينوا. شينوا شحال دارت؟ 400,000. صحيت خويا. زيدوا نكملوا هكذايا باش تشوفوا المباشر اجواء سوق بودواو للارانب، الوز، البط، كل شيء. خوتنا كذلك شوفوا جابوا لنا الارانب صغاور هكذايا. واش راكم؟ dédicace ليكم كما قال لكم يا خويا، ça fait plaisir. dédicace لوليد البشاغه. اذا كذلك dédicace لوليد البشاغه. هادو واش من راس خونا؟ هادو بابيون. هادو بابيون صغار. شحال داروا؟ انا 100,000. انا عماه 100,000 الحبة. لا ناصر تي في خويا، كتب ناصر تي في تخرج لك صراحة. كذلك عندنا هنايا فروج. هذا واش من فروج؟ سبرايت. هذاك هذا سبرايت وكروازي. شحال دار السعر تاعو؟ عطاوني 100,000. عطاونا 1000 دينار الله يبارك. عندنا كذلك كيما قلت لكم سوح الرحمة. وهذا خونا شحال دار؟ هذا عطاونا 100 وهذا نقولوا 50 وهذا 250. 100 وهذوك الصغاور 50,000. كذلك هاوليك السردوك هذا تاع طعام يا اخي. يقولوا dédicace هذا تاع اسمه تاع عبد الرحمن، هذا تاع طعام بصح هذا. اي والله العظيم. dédicace شكون؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن يقولوا سميه. الله يبارك. خونا قول لا لا روح معليش روح. قول لي شحال دار الفروج؟ عطاوني 80,000. 80,000 الله يبارك. Dédicace كيما قال لكم الفلالس، الله يبارك. زيدوا نجوزوا عند شيخ لهنايا، جاب لنا فلالس. واش من نوع هذا شيخ؟ عرب بلايموس هكذا. هدايا بلايموس شوفوا كذلك. وهدايا فلوس براهما. Bon كيما هذا شحال دار؟ 50,000. ناصر تيفي في اليوتيوب، هذا بالك بالتنين ان شاء الله. واش عندك؟ واش عندك فيسبوك؟ لا لا يوتيوب. يوتيوب خلصنا عمال. نخلصك خويا، كنت تسمعوا الشيخ دندو عرفه، كنت تسمعوا الله يبارك شيخ راكم تخلصني. وشحال دار؟ 150. الله يبارك شيخ، نقول لك بارك الله فيك ويعطيك الصحة. نجوز عند المسغر اللي هنا اللي كان يحكي لي يعني هاو جاب لنا كذلك هذا كامل دجاج عرب. الله يبارك. شحال راهو يدير؟ منا نديرو 70,000. 70,000. الله يبارك وليدو، نقول لك يعطيك الصحة وبارك الله فيك. نزيد نجوز كذلك عند خاوتنا هنايا، شوفوا الأرانب موجودين الله يبارك فيك. ترى كذلك الدجاج هاوليك الفروج الأرانب. السلام عليكم، لاباس خويا؟ يعني سوق بودواو اضربوا جولة راح تستمتعوا عند خويا هذا اللي كل يوم يعني كل ما نجي لبودواو نزورو. هذا يخدم طيلة الاسبوع، قال لكم انا نشري ونبيع، يعني تحبوا تبيعوا له جيبوا له يشري عليكم، تحبوا تشريوا يشري عليكم bien sûr. شحال الفروج حبيبي؟ 60,000 الفروج. ها قال لكم 60,000 الفروج. الله يبارك. عندنا هذا واش من نوع؟ السرالوف. هذا هو السرالوف الكحلوش، يعني هذه هما الكحوله. الله يبارك. شحال دار؟ 80,000. تقدر تجبد لي واحدة نحطها من الفوق برك نصورها معليش. هادو ما قال لكم 80,000 الحبة، يعني كانوا بزاف اللي وصاوني على هذا الدجاج هذا ال gris. حبيت واحد noir معليش خليهم في زوج، حبيت واحد noir فقط هكذايا parce que باش الناس يشوفوه في الصورة. الله يبارك. شوفوا هدايا، وهذا يكبر مليح ياك؟ الله يبارك هكذا. وشحال اختي السعر تاعو هدايا؟ 80,000. الله يبارك. عندنا كذلك هذا خلاص دخلنا باش ما يهربوناش. هذا واش من نوع؟ هذا في الفيومي. الله يبارك. شحال هذا الفيومي؟ 60,000. فلوس الفلوسه 60,000. هذا كذلك دجاج عرب شحال؟ 30,000. وعندنا البط. الله يبارك. في مالك شحال داروا؟ باعوا. الله يبارك. اذا هكذا نخلي لكم الرقم تاع خونا، قلت لكم يخدم طيلة الاسبوع، تحبوا تزوروه بالجمعة راه موجود، ولا تحبوا ايام الاسبوع. والى عندكم سلعه bien sûr حاجة رخيصة تبيعوها له ماشي مشكل، تحبوا تشروا راكم شفتوا السلعة اللي كاينه وتدخل بال quantité كاينه كيما قال لكم اللي يحوس على الفلوس بال quantité راهي موجودة. خويا قول لي الرقم تاعك. 0552 0552 70 70 89 89 38 38 هكذا 38. وها خونا تشوفوا تهلا فيا، يعني صراحة خاوتنا والله غير يتهلا والله يبارك. هذه نمدهم طفيله يا اخي تاكلهم mon frère. بارك الله فيك ويعطيك الصحة les hommes c'est gentil خويا. هذه هديه نتقبلوها من عند خاوتنا ما شاء الله. اذا نزيد نجوز عند حبيبي هذا كذلك لهنايا bien sûr. هاوليك الفروج الله يبارك، القنين موجود. واش راك خويا؟ Ça va لاباس bien. هذا normalement البراهمه يا اخي. لا براهمه بالمناسبة يكبر بزاف، هذا صغير بصح يكبر يولي عملاق. وهذا جينواز. وهذا شوفوا الجينواز. البراهمه شحال دار فلوس هكذايا؟ 70,000. وهذا الجينواز شحال دار؟ 100,000 الحبة. البراكه 50,000. 50,000 البراكه. عندنا الفلوس هذايا عرب يا اخي. 50,000. عندنا تاع البيض هذه 90,000. 90,000 الله يبارك. كذلك عندنا هذايا هذا ال frisé. لا frisé شوفوا يعني حتى في الدجاج كاين ال frisé. سلام حبيبي نفينيها بك نفينيها بك نتايا. شحال هذا ال frisé؟ هذا 50,000. 50,000 الله يبارك. كذلك هذا العرب 30,000. شوفوا جينواز مخلط هذا 40,000 يا خويا الله يبارك. كذلك عندنا هدايا هذا البربري البربري شوفوا الله يبارك ما شاء الله. عندنا كذلك فيومي، عندنا ليكاي السمان. هذوما هذه تاع البيض باش تفهموا مليح. هذه 15,000 تاع البيض، وهذه 10,000 وهذه 10,000 dix mille الله يبارك. Mon frère نقول لك c'est gentil ويعطيك الصحة بارك الله فيك. نزيدوا نكملوا عند خاوتنا لهنايا دائما بسوق بودواو. شوفوا خويا العزيز واش راك mon frère؟ لاباس والله الحمد لله. جابوا لنا نروح نشوف هذوك قبل يا خويا معاك نعاود نولي. شوفوا الله يبارك بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف الله يبارك خاوتي حاجة شابه، يعني حتى في الدجاج وكاين كيما نقولوا الزين، كاين حاجات شابين بزاف. شوف ما شاء الله. دوك كيما هادو واش من راس؟ هادو براهما كايوتي. هادو ما براهما كايوتي الله يبارك. دوك خونا انتم ما عندكم كاش بلاصة تربوا فيها ولا تشرو تعاودوا البيع ولا كيفاش؟ هذا هو نديروا. الله يبارك. شوفوا براهمه كايوتي، الله يبارك. شوفوا ما شاء الله، هذه في البراهمه كيف كيف، ما شاء الله. ولاد الكايوتي هذو، ولاد الكايوتي الفلال. شوفوا ما شاء الله. دوك كيما هادو شحال يحقوا السعر تاعهم هذوما؟ 700000. 700000 في زوج ياك، هذوما في زوج 700000، وهكذايا وهكذا 700 بولادها. بولادها. الله يبارك. خونا انت وين جاي مع باش وين؟ بودوا. الله يبارك. دوك نشوفوا هكذا، الى حب يخلينا رقم الهاتف parce que خوتنا عندهم سلعه ما شاء الله، هكذا تقدروا تواصلوا معهم. معليش الرقم خويا؟ بارك الله فيك. قول لي. 055 055 78 78 37 37 93. 93. اذا اللي يحب الدجاج راكم تشوفوا، ويعني اي حاجة des modèles ماشي مشكل، كاين كلش كيما قال لكم mon frère. C'est gentil، بارك الله فيك خويا، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. نزيدوا نجوزوا عند خوتنا لهنايا كذلك دائما مع الدجاج. شوفوا هذه واش من نوع normal؟ هذو شناوه. هذه ما شناوه، bien sûr شناوه ما يكبروش بزاف. هذه فروخه ناكازاكي شابين وغادي شاب، هاي والله شوفوا يعني ما يكبروش بزاف مساكن. هام ليك عند الاخ جمال. شناوه قصار وما قصار، وعند الاخ جمال كذلك اللي كل جمعه راه متواجد هنايا. Bon هذه شحال داروا برك باش نعرف؟ هذو في ثلاثة trio داروا 200000. 200000 في ثلاثة. الله. والاخرين 400 الكوبله. 400 الكوبله كذلك. هذو 75. 75000. هاوليك هذا الدجاج فكرني في هذا واسمه هذايا ناكازاكي. لا لا سومطرة ياك، هذا قال لكم سومطرة. الله يبارك. هكذايا هدايا تاع البيض، هذه يا الحجله جاك الصياد من بعيد. الله يبارك. راهي هنا الدور. ها دوك نقول لك حبيبي علاش ما تجيش الصباح نكملوها. شوفوا حبيبي جاب لنا دجاجه مع واحد 10 فلال السواح. الله يبارك. 11 كما قال لكم ما شاء الله. عندنا فروج قصيور كاع مسكين صغيور ناكازاكي، عندنا البيض bien sûr، وعندنا الارانب. بالمناسبة دائما نقول لكم السوق هذا يا خوتي، زوروا السوق هذا يا سوق يعني ما شاء الله. اذا قام لك المساغر ايوب شوف فيا ايوب، ها خوك ناصر. واش راك ايوب؟ Ça va؟ انا هو ناصر، تعرفني؟ ما تشوف فيا في اليوتيوب. ها خوك ناصر، عرفتني ولا ما عرفتنيش؟ صح، بارك الله فيك ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، ربي يحفظهم بنات دراري خويا، ربي يحفظهم لك الله يبارك. اذا نحيوا دائما خوتنا، يعطيك الصحة c'est gentil خويا العزيز. هكذا قلت لكم السوق هذا زوروه، يعني سوق رائع في هنا سوق بودواو بالجمعة، و les jours de semaine يكون فارغ شوية bien sûr، ولكن الجمعة يكون معمر. خويا العزيز نقول لك بارك الله فيك، يعطيك الصحة. علاش ما نجيش بكري؟ Parce que نروح ندير المواشي، ندير المقنين، ندير الكناري باش نفيني بكم انتوما، c'est pour ça. ولكن كاش مرة ندوز لكم انتوما الاولين. اذا هكذايا نقول لكم خاوتي ما تنساوش دائما دعم لقناه ناصر تي في. صحيت خويا، ما تنساوش ال partage خوتي، ما تنساوش كذلك دعاوي الخير. هذه هي، اشتركوا في القناة، هم مساغر كذلك راهم مع الانانيب. اذا نقول لكم تهلاو في رواحكم، قناة ناصر تي في تحييكم، سلام.